السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن صحة واحسن حال، ودايما يا رب بخير، وايامكم كلها خير وسعادة يا رب. النهاردة بقى هنعمل من الدهنة الضاني، هنعمل منها سمنة بلدي. سمنة غالية جدا اليومين دول، وكل حاجة غالية، فاحنا على قد ما بنقدر بنقتصد في اي حاجة. فنظرا بقى لغلاء الاسعار هنعمل بقى احلى سمنة، هنستخدمها في أي أكل بقى. يعني حتى لو عملنا أي أكل أرداحي هنحط فيه معلقة كأننا طبخنا بلحمة، بتكون طعمها حلو جدا، بالذات بقى اللي هي الضاني دي أو الدهن الضاني، بتكون حلوة جدا في البامية، في الحواوشي، في الكفتة. يعني بتدي طعم جميل جدا وتحفة بجد. يلا بينا بقى هنشوف هنحولها ازاي. أول حاجة أنا معايا حوالي 2 كيلو دهن ضاني. بصوا شكله عامل ازاي. انا غسلاه كويس جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده، وطبعا مصفياه. بعد ما غسلته سبته في المصفى شويه لغايه ما انزل الميه اللي فيه كلها. بعد كده بقى جبت القطاعه بتاعتي وحطيت عليها الدهن، وقطعته مكعبات زي ما حضراتكم شايفينه كده بالظبط. لازم نقطع قطع صغيره كده عشان تسيح، يعني كلها كده تسيح من جوه ومن بره، ويعني تبقى سهله في التسيح على البوتاجاز. نقطع كده. بصراحة أنا معرفش سعرها كام. هي الدهن جالي هدية من إنسانة عزيزة جدا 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 على قلبي، وبحبها جدا، وربنا يا رب يديها الصحة والعافية، وتفضل كده منورة الدنيا كلها. فقلت بقى لازم أعرفكم طريقتي وأعرفكم أنا بعملها إزاي. أنا بقطعها قطع صغيرة كده، لازم تتقطع قطع صغيرة، وممكن كمان لو في كبة نفرمها فيها، بس كده أسهل يعني. ونفضل بقى نقطعهم لحد لما نخلصهم. وبعد كده بقى جهزت الحلة، طبعا الحلة ناشفة ما فيهاش أي مية خالص. وبعد ما قطعتهم بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين بالظبط، هنرفعها بقى على البوتاجاز. طبعا الدهنة أنا كنت غسلاها ومصفياها قبل ما أقطعها، والحلة ناشفة كده. أنا حطيتها على النار وأقلبها كده. وبعد كده هحط نص كوباية زيت معاهم. هما حوالي 2 كيلو هياخدوا كوبايتين زيت، فأنا هحط نص دلوقتي عشان أساعدها وهي بتسيح. بعد كده بقى حطيت ورق لوري. طبعا بحط ورق لوري واحط كده شوية توابل حلوة عشان خاطر ما تبقاش ليها ريحة. وادي حبة قرنفل، عشان الدهنة الضاني زي ما انتوا عارفين، وبتبقى ليها ريحة كده نفاذة، يعني ريحة كده بتبقى مالية الدنيا كلها، فالحاجات دي بتكسر الريحة منها. وحطيت روزماري. زودت انا حبة ورق لوري شوية كده، ومعلقة قرفة. لو في قرفة خشابي ممكن تحطوها. طبعا بقى الريحة زي زمان بقى في العيد، فكرتنا بأحلى أيام. كانت أحلى أيام والله. كانت نينا الله يرحمها أول يوم ده لازم يوم الذبيح تكون بتذبح طبعا في العيد، ربنا يرحمها يا رب.
كانت لازم كلنا نتجمع ونعمل بقى الحلويات والفتة واللحمة بتاعت الصبح دي، الكبدة والحلويات، كان طعمها بيبقى تحفة. ربنا يرحمها ويرحم أمواتنا وأموات جميع المسلمين يا رب العالمين، اللهم آمين. ربنا يرحمهم جميعا يا رب. بعد كده احنا بنفضل نقلبها طبعا، ونفضل ايدينا فيها رايحين جايين نقلب، نغطي. احنا طبعا حاطينها على نار هادية، مش نار عالية خالص. اول ما غليت معانا وطينا النار عليها وسايبينها، نغطيها ونروح نقعد شوية ونرجع نقلبها ونغطيها تاني، عشان خاطر احنا عايزين الدهن بتاعنا يستوي خالص. مش هنسلقه، احنا هنسويه، هنحمصه زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى السمنة ظهرت ازاي، حاجة كده تحفة وجميلة جدا جدا. في البيت كده خير في البيت، ونطبخ بقى من غير لحمة بلحمة، دي بتغني عن اللحمة خالص. معلقة بس كأننا عملنا باللحمة على طول، وبتدي طعم رهيب، تحفة بجد تحفة. طبعا انا حطيت بقى الكوباية ونص زيت اللي باقيين وهما كلهم كده مع بعض. لو حبيتوا تزودوا زيت تاني ممكن تزودوا عادي، عادي جدا براحتكم في لو حبيتوا تزودوا الزيت. طبعا لو هنعمل الدهن بقى الجاموسي او البقري غير الضاني، مش هنحط توابل ولا اي حاجة. ليها بقى طريقة تانية بتبقى عاملة زي السمنة البلدي كده، وبتبقى جميلة جدا برضو جدا جدا جدا. انا كده مهدية النار خالص. كنا زمان بقى وهي نينا بتسيحها كده او ماما، كنا بنعمل سندوتشات بقى حتة ليا كده محمصة ومقرمشة كده زي الشيبسي، ونحط ملح وفلفل اسمر بقى وناكلها. لكن دلوقتي خلاص، كان زمان. دلوقتي بقى خلصت خلاص، بسم الله ما شاء الله، اتحمصت. انا قفلت النار. بشيلها بقى كده بره، بشيل اللي هي اللي اتحمصت دي واتقرمشت بره. هقول لكم دلوقتي هنعمل بيها ايه. وبعد ما نشيلها كلها من السمنة بقى دلوقتي، هنصفيها في حلة تانية، بس تهدى شوية وبعد كده نصفيها عشان خاطر ايه ما نتلسعش. انا كده صفيتها وسبتها نص ساعة هديت، وحضرت كوبايتين لبن ونزلتهم بالراحة. اوعوا تحطوا اللبن وهي على البوتاجاز، تطفوا النار وتسيبوها نص ساعة كده تهدى، واللبن كمان يكون سخن. انا كده بحط اللبن واحدة واحدة، حبة حبة كده صغيرين. بص بتبقبق ازاي، انا صفيتها في الاول. بصوا السمنة صافية وجميلة ازاي. نفضل نقلب كده، نقلب عشان نخرج منها البخار عشان نهديها شوية، لانها سخنة جدا. بس انا سبتها نص ساعة تهدى من غير بوتاجاز. قفلت البوتاجاز الاول وصفيتها وسبتها تهدى. بعد كده بقى بنزل باللبن واحدة واحدة. اللبن ده بقى بيضيع اي ريحة في الدهن واي زفارة خالص، وبيخلي بيديها كده طعم حلو. كده بقى انا موطيه عليها النار، ولعت عليها النار ووطيت عليها النار. نعرف بقى ان هي استوت خالص لما ما يبقاش فيها وش ولا ريم ولا اي حاجة، زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. تبقى صافية خلاص ومفيش اي حاجة فوق الوش، كده تبقى استوت زي ما حضراتكم شايفين كده بالظبط. بعد كده بقى اخر ريمة دي نشيلها بقى بالمعلقة.
نشيلها كده بره خلاص عشان تبقى صافية كده وجميلة. ايه رأيكم بقى؟ طريقة سهلة وحلوة و... ويبقى في البيت سمنة بلدي بقى، لو جبناها من بره بتبقى غالية. وغير كده كمان ممكن نعمل بيها أي أكل، أي طبيخ، أي خضار. وكمان في الحواوشي بتبقى جميلة جدا، وفي الكفتة جدا، وفي البامية، في كل حاجة بصراحة تدي طعم كده حلو، وكمان مغذية جدا جدا. طبعا بعد ما خلصت بقى سبتها تهدى خالص خالص خالص، وافضيها بقى في البطرمانات بتاعتنا. ايه رأيكم بقى؟ ادي كده الدهن ده المحمص انا دقاه بالهون، ماشي ناعم جدا اهو. وفي منه سليم، انا طبعا هدق كله زي كده وبحطه في علبة، ومع اي طبيخ او اي حاجة ممكن اخد واحدة منه. وادي السمنة بتاعتنا، بصوا بقى مرملة ازاي وصافية وجميلة ازاي، حاجة بجد تحفة وجميلة جدا جدا جدا. والدهن بالطريقة دي حلو جدا. طبعا انا ما فرمتوش معاها عشان السمنة تبقى سمنة كده صافية. ويا رب طريقتي تعجبكم. ولو عجبكم الفيديو وعجبتكم الطريقة، ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واشتراك في القناة علشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.